ودني يا عم مش كده. انا عارف ان الساوند افكتس بتفرق جدا في الفيديو، وعارف انها بتعلي الريتنشن جدا، وفي فيديو نزل قريب اصلا على اليوتيوب عن اهميتها. بس برضه ده مش معناه انك تاذي ودان الناس. الساوند افكت لازم تتظبط انها تقضي غرضها بس من غير ما تكون مؤذيه. ومن غير ما تغطي على الكلام اللي بيتقال. حاول دايما الصوت بتاع الساوند افكت ما يبقاش ظاهر قوي، يكون مجرد صوت كده في الباك جراوند علشان يوضح صوت حاجه اتحركت او ظهرت مثلا. ولو فتحت فيديوهات صناع المحتوى الكبار هتلاقي ساوند افكتس كتير مش هتاخد بالك منها غير لو ركزت. ولكن حتى لو ما خدش بالك منها فهي بتعيشك جوه الفيديو اكتر. هو الصيف هيخلص امتى؟ انا عارف ان الايديتورز بيزودوها علشان يبينوا بروفيشنال اكتر، بس صدقني ده بيبينك اوحش. استخدم كل حاجه في وقتها وخليك كرييتيف، صدقني مش هتحتاج اكتر من كده.